هادو هما الطاكسيات على حساب المعازيز، هادشي اللي كاين. transport ديال المعازيز هو هذا، العربات صافي، هادشي اللي كاين. من غير هادشي ما كاين والو. ايوا هادشي قسم الله صافي، تاخذوا هادشي 3 دراهم البلاصة ولا 5 دراهم، هادشي باش عايش بنادم. عندنا الكروسه هي اللي خدامه في مدينة المعازيز، في قرية المعازيز، وهي الوسيلة الوحيدة اللي كتوصلنا للعروبيات سميتو البوادي، هما اللي كاينين هي الكروسه، حيت الكروسه راه خدامه، لان علاش ما كاينش طاكسيات، ما كاينش petit taxi، ما كاين حتى حاجة. sport دابا اللي تتقول عليه، حنا هو من بكري حنا تنخدموا به صافي، ولفنا دابا هاد الكرارس هادو ولفنا. ودابا واخا تجي شي حاجة دير شي طوموبيل اخرى ولا دير شي هادي ما صالحش. دابا هاد الكراس هما دابا باش يعيشوا دائما. دابا على الاقل غتلقى جي تحسب تلقى شي 300 كروسه ولا 400، يعني راه بزاف د الناس عايشين غير هاد الكرارس هادو. يعني خصو يديروا لهم شي حاجة اخرى باش يديروا المعيشة ديالهم، راه ما قليل. الا خدامه جا الكروس، كراس 2 دراهم 3 دراهم، شي باش خدامين حنا. كتهز اللي مريض، اللي في الخطر، اللي سميتو شي باش عايشين حنا. كنهزو من الدوار ال village المحطة 2 دراهم. اخويا شوف هادشي واخا ما تناكلو فيه طرف ديال الخبز، راه ما هادشي ديال جدودنا. هو شكون اللي تيمرتنا حنا؟ تيمرتنا السوق الاسبوعي ديال نهار الحد هو اللي تنتكرفصو. طيح لك مراة انت مصور 50 درهم والمراة تعطيها 10000، فين غتوصل؟ الخضاره يفرشوا لك في الطريق، العطاره يفرشوا لك في الطريق، مالين الماطر يزيدوا يزاحموك في الطريق، مني غدوز؟ يلا وإلا ما خدمتيش بهاد الكروسه هادي باش غيديو هذوك الناس المقضيات ديالهم؟ راه هادي هي اللي نافعة الناس. واش مول الموتور غادي يشرجي طون عليه؟ ما غيشرجيش. هادي راه تنديو بها طون ديال الزرع لعباد الله، نمشيو نخرجوا بها العروبية، الموتور غيخرج لك العروبية ما غيخرجش. هذا هو المشكل. وتناكلوا بها الطرف ديال الخبز حنا ونوكلوا بها وليداتنا، وتاكل حتى البهيمة تدي معنا اجر تياكلوا معنا حتى هما. ها هي دابا تنمشيو نجيب لها خنشه ديال الزرع هي قبل ما نجيب لولادي.